بُص يا نجم، في مقولة بتقول لك: "اللي يخاف من العفريت يطلع له، واللي يحضّر العفريت يعرف يصرفه، وما يعرفش يصرفه يتحمّل أذاه." وأعتقد ده النهارده اللي حصل لهانز فليك، وهيروّح هيعمل له كوابيس هو دفاع برشلونة وخطة الدفاع اللي هو لعب بيها بمصيدة التسلل. لإنك لمّا تتفرّج على الماتش، كانت خطة التسلل اللي بيلعب بيها برشلونة مباحة للجميع. أي حد عايز يروح، يروح، أي حد معدّي رايح. وقبل الماتش كُلّه كان بيقول لك ده برشلونة هيمسك إنتر في الملعب هيشطّفه، هيعمل منّه ممسحة. بس إحنا لسه بنقول بسم الله الرحمن الرحيم، واللي قاعد بيشرب كوباية الشاي، واللي قاعد لسه بيدخّن السيجارة بتاعته وبيفتح التلفزيون وبيبُص على الماتش، كانت لعيبة برشلونة الدفاع بتاعهم غالبًا بيعملوا تيك توك أو بياخدوا سيلفي، هوب لقوا جول في الثانية 32 من ماركوس تورام. حاجة مش موجودة في الخيال، حاجة ما كانش حد يتوقعها ولا أحد أسوأ مشجعي برشلونة. السلام عليكم، ازيكم عاملين إيه؟ معاكم جوجو أو محمد عبد الموجود، اللي أنتم عايزين تقولوه قولوه، صباح الفل يعني الاتنين واحد. وهنتكلم على ماتش برشلونة وإنتر ميلان في نصف نهائي دوري الأبطال. قبل ما نبدأ، بما إنك أنت بتتفرج علينا، يبقى لازم جدعنة وحبًا فاخوك تعمل لايك وشير وسبسكرايب وكومنتات، حاجات حلوة كتير عشان ندلع الدنيا ونبقى مع بعض حلوين، نفضل دايمًا مكملين مع بعض. أول ما الحكم صفّر ونزل اللعيبة في الملعب، تحس إن إنتر كان واخد جرعة زيادة، اللي هو أنا هانزل هالزقهم جول وبعد كده أشوف أنا هاعمل إيه. وفعلًا لسه اللعيبة بتاعة برشلونة يا دوب يا هادي مخلّصين وواخدين سيلفي وصور وبيتكلموا مع بعض، لقوا نفسهم لابسين جول في الثانية 32 من ماركوس تورام. كورة يعني لمّا تيجي تبُص عليها دفاع برشلونة ضحك، لإن هانز فليك مصمم إنه يلعب بالطريقة بتاعة اللعب مصيدة التسلل، ويلعب على هذه الطريقة في حين إن دفاعه مفتوح، مباح لأي حد، قدّام فريق عنده تحولات ويقدر يلعب ويجري ويخترق الدفاعات دي. فبالتالي كانت النتيجة إن هو في الثانية 32 بيلبس جول. وأعتقد هنا بدأت لعيبة برشلونة وهانز فليك نفسه يحصل لهم صدمة البداية، إيه ده إحنا يا جماعة لسه بنقول بسم الله الرحمن الرحيم، ده إحنا ما لعبناش باصتين على بعض، دخل فينا جول، طب يالّا يا جماعة نحاول ويالّا بينا نشد حيلنا شوية. ويا أخي سبحان الله، تشاء الأقدار إن ما فيش بعديها بشوية دومفريس من كورنر يحط جول. أعتقد إن في اعتقادي الشخصي يعني إن الكرة دي هتبقى من أهداف بوشكاش السنة دي، جول رائع جدًا، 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 هاقعد أقول جدًا هنا لحد سنة قدّام. 2-0 يا معلم للإنتر. هوبا الدنيا ضلِّمت في ملعب المونجويك، هو إيه يا جدعان اللي هو ده إنتر والّا ده إحنا لسه راقعين ريال مدريد من كام يوم، إيه اللي بيحصل؟ ده إنتر لسه مغلوب من بولونيا في الدوري، بولونيا جاي يعمل عليّا أنا راجل، طب يالّا بينا بقى يا جماعة علشان الكلام ده مش هينفع. الجول بتاع دومفريز ده كان في الدقيقة 22 ويا عيني سبحان الله بعديها بدقيقتين لامين يامال بيتعادل في الدقيقة 24 وبيجيب هدف. بس قبل ما أتكلم على لامين يامال، كان في واحد يا جماعة النهارده غالبًا يعني هم كانوا ماسكين عليه حاجة، يعني لامين يامال ماسك على دي ماركو حاجة، لإن اللي حصل النهارده ده فيلم إباحي. يعني كان اللي لامين يامال عمله في دي ماركو ده فيلم إباحي، ده مش طبيعي إن أنت طول الماتش هو عامل فيه كده. يعني لأ، كان صعب أوي، لدرجة إن هو تم تغييره في أول الشوط التاني. هنيجي للموضوع ده بعدين، بس خلّينا الأول نتكلم على الدقيقة 24 وهدف لامين يامال اللي عدّى من دي ماركو مختريان الراجل العجوز وحط جول. يان سومر واقف بيتفرّج عليها، بياخد معاها سيلفي، بيقول لها: "إيه ده؟ دي دخلت جول." وهو طبعًا ما كانش يقدر يعمل لها حاجة وصعبة على أي حارس مرمى. ومن هنا بدأت جرعة النشوة والانتعاش تيجي لبرشلونة تاني، وبدأوا يقولوا لأ، مش إحنا اللي يتعمل علينا كده، مش إحنا اللي ييجي فريق زي إنتر لسه مغلوب من بولونيا
يعمل معانا كده. بس في الحقيقة إن إنتر مش فريق سهل، واللي كان اتفرّج علينا قبل كده وإحنا بنتكلّم على إنتر، إنتر من الفِرَق اللي فعلًا بتقدّم كورة محترمة جدًا، جدًا، جدًا مع مُدرّبها سيموني إنزاجي، وإن الراجل ده مش واخد حقّه في إن هو يتم الاعتراف بيه إنه واحد من ضمن المُدرّبين الكبار على الساحة حاليًا. ولكن إنتر بطبيعة اللعب الإيطالي دخل فيه جول، فحَب إن هو يرجع لورا شوية علشان خاطر يحاول يأمِّن ويحافظ على الأقل إن أنا خلاص تمام أخرج 2-1 بدل ما أنا كنت 2-0 تمام، حلوة برضه متعشية إن أنا أخرج 2-1 الشوط الأولاني. طبعًا برشلونة كانت بتلعب بطريقة 4-2-3-1 وإنتر بتلعب بطريقة 5-3-2 اللي كانت بتتغيّر في الحالة الهجومية، اللي بيزيد واللي بيقوم بالدور الهجومي هو دومفريس الباك اليمين، ولكن هو كان بيدخل لقلب الملعب ناحية اللي بيفتح جبهة اليمين ناحية إنتر، وبيدخل لقلب الملعب بيلعب الكرة بالعرض أو بيخش يشوط أو بيسجّل زي ما حصل في الأهداف بتاعته. فكانت طريقة سيميوني إن أنا هاعتمد على التحولات بما إني عندي لوتارو وعندي ترام. وهنا فليك فضل مراهن على فكرة مصيدة التسلل اللي اتضربت في أول 20 دقيقة مرتين مش مرة واحدة. وبالنسبة لي إن فكرة إصرار هانز فليك على إنه يلعب بطريقة مصيدة التسلل دي رغم كل اللي بيحصل ده وكل الأخطاء وكل المشاكل اللي بتعدّي على دفاعه البطيء المُباح إن هو يلعب بنفس الطريقة risk كبير أوي، عشان كده قُلت اللي يحضّر العفريت يصرفه، لو ما تعرفش تصرفه اتحمّل أذاه، ودي النتيجة إنّك أنت كنت لازم تتحمّل الأذى على الطريقة اللي أنت لعبت بيها النهارده أو مُصمِّم إنّك تلعب بيها وهي مصيدة التسلل مع دفاع برشلونة. من بعد الدقيقة 24 برشلونة مسك إنتر غسيل ومكوى، وهوب يا معلم في الدقيقة 38 جول لفيران توريس، وتحس إن لعيبة إنتر اللي في الدفاع بيشوفوا الكورة وهي بتتلعب من بدري لرافينيا، من رافينيا لفيران توريس كأنهم إقماع في الملعب، ما حدش فيهم عارف يعمل حاجة ولا حد فيهم عارف يتحرك، وبعد كده بقت 2-2 من 2-0 ل2-2. والكل قال لك بس خلاص يا معلم ده إنتر هيخرج الماتش ده غالبًا في ملاية، ملفوف في ملاية كده، جايبينهم من مكان مشبوه، لإن اللي حصل من بعديها كل جماهير الإنتر أعتقد إن هي كانت بتحمد ربنا وبتبوس إيديها وِش وضهر إن الشوط الأولاني خلص 2-2 بس، وإن كله قال لأ تمام. تمام، إنتر كده 2-2 حلو أوي، يعني ربنا يكمّلها على خير ونفضل كده في الشوط التاني ما نلبسش جول والّا 2. وأنا أعتقد إن إنزاجي بين الشوطين اتكلّم مع اللعيبة، قال لهم: "إيه يا بهوات هو أنتم فاكرينّي جاي هنا عشان آكل على وشّي وأخرج بفضيحة، أخرج لابس لي جول و2 و3 و4 وأخرج بكارثة أروح هناك ما أعرفش أتعادل ولا أعرف أكسب وأبقى خرجت من دوري الأبطال بسبب اللعب ده؟ لا يا باشا أنا مش هادافع، أنا هانزل الشوط التاني هاهاجم." بنفس مقولة هتعورني هاعورك، هتضربني هاضربك، هتعورني في وشي هازعّلك، وده بالضبط اللي كان سيموني إنزاجي بيقوله لهانز فليك. الشوط التاني بدأ وإنتر بدأ يضغط على دفاع برشلونة على عكس تمامًا اللي كان بيعمله في الشوط الأولاني، لإنه اكتشف إن دفاع برشلونة سهل اختراقه، وأنا سهل اختراقه لإن أنا جِبت فيه جولين، فأنا عادي جدًا إن أنا أنزل أدوس عليهم واضغط عليهم واقدر إن أنا أسجّل. طبعًا كان عمل تغيير لوتارو اللي كان أُصيب في الشوط الأولاني، ونزّل مهدي طارمي علشان يقوم بنفس الدور اللي كان المفروض يقوم بيه لوتارو مارتينيز. ولكن لوتارو مارتينيز في الشوط الأولاني ما قدرش يقوم بيه نتيجة حاجتين، أولًا قوة خط وسط برشلونة اللي متمثلة في بيدري وديونج وأولمو، وكمان باين عليه الإجهاد وإنه بيلعب وهو مش في أحسن حالاته كfitness بدنيًا مش أحسن حاجة، وبالتالي مش قادر يقوم بالأدوار اللي هو كان بيقوم بيها، أو إن هو ياخد الكورة ويقدر يخرج من الضغط ويقدر يفتح مساحات ويودّي لعيبة الإنتر سواء
دومفريس أو مختريان أو ترام. فعشان كده مع إن هو اتصاب في الشوط الأولاني تم تغييره في الشوط التاني ونزل مهدي طارمي اللي عمل الدور ده إلى حدٍ ما، رغم إن هو مش في أحسن حالاته، ولكن كان عامل قلق وصداع لدفاع برشلونة اللي ما زال مصمم هانز فليك يلعب بنفس الطريقة وهي طريقة مصيدة التسلل. بينزل إنتر الشوط التاني ودومفريز فاتح شارع باسمه ناحية اليمين، غالبًا الحتّة دي هيكتبوها باسمه بعد الماتش، من كتر من كمية المرات اللي هو عدّى ومَر فيها وراح لعب كورات خطيرة سواء بالعرض أو بيشوط أو بيلعب لمختريان أو بيلعب لترام أو بيلعب لطارمي. فكان الإنتر باين إن هو أخطر بكتير من برشلونة، بخلاف إن مع الضغط بتاع الإنتر بدأ يبان الإجهاد والfatigue والإرهاق على لعيبة برشلونة اللي لسه كانت من كام يوم لاعبين 120 دقيقة في الكلاسيكو قدام ريال مدريد في نهائي الكاس وهم مستهلكين بدنيًا، فكان بدأ يبان عليهم الكلام ده. وأعتقد إن إنزاجي كان ذكي جدًا في الحتة دي، إن هو فكر إن الفريق ده لسه يا جماعة لاعب 120 دقيقة قدام ريال مدريد، أكيد مش هيقدر يلعب بنفس الضغط اللي لعب عليَّ في الشوط الأولاني، فأنا أحسن حاجة إن أنا أنزل أهاجمه، ولو عرفت أجيب فيه جول هيبقى صعب عليه إن هو يرجع. وبالفعل قبليها كان في تهديدات، كورة جات لباريلا اللي أنا مش عارف إزاي باريلا وقف وساب الكورة وحط إيده أو رفع إيده للحكم يقول له ده الكورة جات handball، كنت كمّل وبعد كده لو جات handball الحكم هيعيدها، أو لو كمّلت وشُطت وجبت جول فده أحسن لك، ولكن هو بتفكيره فكّر إن هو دي handball فهيبقى طرد ويلعبوا ناقصين برشلونة. ولكن طبعًا الكورة كانت برّه وما اتعادتش وما شُفناهاش ومش قادرين نحكم عليها كان فعلًا جات في إيده والّا لأ. بعديها بدقيقتين بييجي كورنر لإنتر بيلعبوا شانهالوغلو وبيدخل البرنس أحسن لاعب في إنتر مع يان سومر النهارده وهو دومفريس بيحط الجول التالت علشان يتقدم إنتر 3-2 على برشلونة في المونجويك. وبدأت جماهير برشلونة تقول يا لهوي يا خرابي هو إيه اللي حصل؟ هو أنا كل شوية لمّا بعد ما اتعادلت آجي تاني يدخل فيّا جول؟ إيه يا جماعة ده إحنا قُلنا إن إنتر هينزل الشوط التاني برشلونة هياكله على وشه، بس في الحقيقة إحنا اللي كلنا على وشنا، ده حال جماهير برشلونة. ولكن عقلية لعيبة برشلونة اللي زرعها فيهم هانز فليك إن لا يأس مع الحياة، وهي دي العقلية الألمانية اللي بيتميز بيها كل المدربين الألمان إن ما فيش حاجة مستحيل. وطبعًا أكبر مثال كان يورجن كلوب مع ليفربول، نايجلزمان مع منتخب ألمانيا، وهانز فليك طبعًا دلوقتي. بعديها بحوالي 3، 4 دقايق دومفريس بياخد الكورة، كان سهل جدًا إن هو يحطها في الout، حاول إن هو ياخد فاول الحكم ما حسبهالوش، والكورة خبطت فيه وخرجت كورنر، كورنر ساذج أوي، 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 ما يطلعش من لاعب زي دومفريس المفروض اللي هو نجم الماتش بالنسبة لإنتر. بيتلعب الكورنر ده بيعدّيها لامين يامال، بتروح لرافينيا اللي واقف على ال18 لوحده وسايبينه لعيبة إنتر كلّهم، وبيشوطها بتيجي في القائم وبترد في ضهر يان سومر وبتدخل جول التعادل، كورة صاروخ من رافينيا، بس يُسأل عنها الدفاع وخط وسط نادي الإنتر، لإنه بالضبط عمل نفس الغلطة اللي عملها الأرسنال امبارح لمّا ساب عثمان ديمبلي على منطقة ال18 لوحده، وقف بيشرب كوباية شاي وسيجارة، ودخل شاط الكورة وما حدش بيقول له يا عم أنت رايح فين ولا جاي منين. بعد الجول التالت وبدأ التعادل لبرشلونة، بدأت الزخم بتاع برشلونة إن هم عايزين يحاولوا يجيبوا جول تاني ولكن بدنيًا مش قادرين، وإنتر فضل واقف على رجله ما فقدش الأمل، ما رماش المنديل، لأ بالعكس كان إنزاجي قادر يدير الماتش بذكاء جدًا، جدًا، لإنه لمّا لقى التفوق العالي جدًا وكمية المرمطة والبهدلة اللي اتعرض لها دي ماركو من لامين يامال، سحبه في الدقيقة 52 قال له: "تعالَ يا حبيبي اقعد جنبي عشان اللي أنت بتعمله ده عيب وحرام وما يرضيش ربنا." ونزّل مكانه حد تاني يقدر يقفل على لامين يامال، هو أي نعم ما قفلش أوي بس قلل الخطورة اللي كان لامين يامال عاملها على دي ماركو، لإن بصراحة كان زي ما قُلت قلة أدب. وقدر إن هو كل شوية بيتابع التكتيك وأنا هالعب بطرق مختلفة هاوزّع الماتش بطريقة واحدة، واحدة، وأي لاعب عندي بيُقع بدنيًا نتيجة الضغط بتاع برشلونة أو نتيجة الاستحواذ بتاع برشلونة وإن أنا اللي باجري ورا الكورة هاسحبه.
وكان في نفس الوقت بيعتمد على التحولات والشارع اللي مفتوح باسم دومفريس ناحية اليمين اللي هانز فليك مش عارف يقفله. وأكتر من كورة فعلًا راح بيها دومفريس ولعبها، لكن ترام للأسف ضيّعهم. ولو كان حد غير ترام هو اللي استلم الكورة دي، سواء لوتارو أو مهدي طارمي أو دومفريس نفسه هو اللي كان راح بالكور دي، أعتقد إن الكور دي كلها كانت أهداف، وكان برشلونة ممكن يبقى خسران حوالي 5 أو 4 بدل ما هو خرج متعادل 3-3. بعديها بيستمر نفس الكلام، وهانز فليك مش قادر يسيطر على النقطة دي أو يقفلها، نتيجة إن هو مصمم يلعب بنفس الطريقة، مصيدة التسلل اللي إنتر بيعرف يضربها بسهولة جدًا، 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 لإن ببساطة بينزل مهدي طارمي اللي هو الفيرود ويسحب معاه المدافع، وبييجي الباك رايت من الناحية دي اللي هو دومفريس يضرب الدفاع ويروح، فتتلعب في ضهر الدفاع خلاص راح بيها، والناحية التانية مختريان بيبقى أصلًا already هناك، لإن اللاعب اللي كان المفروض هيقابله هو أصلًا اتضرب هو كمان، فبيبقى سهل جدًا إن هم يروحوا عليه وما كانش هيلاقي لها حل، بدليل إن بعديها دومفريس لعب كرة بالعرض وسجّلها مختريان، اتحسبت offside ولكن كانت ممكن على شعرة، يعني أعتقد إن هي اتحسبت offside بسبب ضفر صباع رجله الكبير بتاع مختريان كان كبير شوية. لكن ده إن دل على شيء يدل على إن هانز فليك قدامه كتير علشان يراجع منظومة الدفاعية اللي هو مصمم يلعب بيها بمصيدة التسلل. وهنا أصبح برشلونة مش قادر يجاري رتم إنتر، بل بالعكس إنتر اللي كان أخطر، إنتر اللي كان أحسن، وبدأ إنزاجي يعمل تغييرات، سحب شانانوغلو، وبعديها في الدقيقة 80 سحب دومفريس اللي كان تم استهلاكه بدنيًا، ونزّل دارميان، ونزّل كمان معاه زيلينسكي، وسحب ترام، وحاول إن هو يأمِّن نُص دفاعي، وهالعب بقى أنا دلوقتي كمان 6-4 يعني من الآخر ما بقاش في مهاجم، فصباح الفل أنا راضي بنقطة التعادل. حاول برشلونة بكورة أو كورتين، ولكن كان في حد اسمه يان سومر اللي كان متألق النهارده، وشال 7 كورات محققين على إن هم يبقوا أهداف، يعني مش هاقدر أقول 7 بالضبط، ولكن كام كورة، لإن لمّا تيجي تبُص في الإحصائيات في الآخر على الكورات اللي كانت خطر أوي لبرشلونة إن هي كانت تدخل أجوال غير الأجوال اللي دخلت، هم كانوا كورتين زيادة بس، والباقي كله كان يان سومر قادر يتعامل معاه، على الحين الناحية التانية ما فيش أي كورة اتشاطت على تشيزني وصدّها، يعني كان سومر أحسن بكتير. وكمّلنا الماتش على كده وخلاص خرج إنزاجي بالطريقة اللي هو كان عايزها، وخرج بالتعادل اللي يرضيه تمام، وقال لك كده حلو أوي واتعشِّت، وأنتم جايين لي يا معلم في السانسيرو، ساعتها يحلها ربنا، هنشوف القصة هتمشي إزاي. أعتقد إن ماتش النهارده هيبقى عليه نقاط كتير جدًا الاتنين مدربين يقدروا من خلالهم إن هم يضبّطوا للماتش التاني، الماتش العودة في سان سيرو. أولًا هانز فليك عليه إن هو يعالج منظومته الدفاعية ومصيدة التسلل اللي مخترقة، اللي مباحة، اللي أي حد بيعدّي فيها، والناحية التانية إنزاجي عليه إن هو أكتر يلاقي حلول لناحية الشمال، ناحية دي ماركو، وإزاي يوقّف لامين يامال، وفي نفس الوقت إن هو يلعب على إن أنا ألعب أول 20 دقيقة أو 30 دقيقة من الشوط الأولاني هناك، إن أنا أعرف أسجّل جول أو 2، ثم بعد كده أحاول إن أنا أموّت رتم اللعب زي ما أنا باعمل أو زي ما أقدر إن أنا أعمل قدّام برشلونة، بحيث إن أنا ألعب على التحولات وأقدر أضربه. ماتش رائع، ماتش جميل، 2 مدربين محترمين جدًا، في tactics في الملعب، أنا استمتعت، أتمنى إن الماتش الجاي في السان سيرو يبقى بنفس الجمال بتاع الماتش ده، وأنا بالنسبة لي شايف إن الإنتر يستحق إن هو يبقى موجود في النهائي، وطبعًا أكيد برشلونة هو كمان، وأعتقد إن أي كان فريق من الاتنين دول هيوصل للنهائي هيبقى هو الأوفر حظًا بالفوز باللقب. على الناحية التانية طبعًا أرسنال وباريس سان جيرمان اللي ما زلت عندي أمل إن أرسنال يعني ممكن يعملها، أو حظوظه أقل شوية، ولكن ما فيش مستحيل في الكورة، أنا شايف إن أرسنال ممكن يعملها، وأتمنى إن النهائي يبقى أرسنال وإنتر، لإن بصراحة هيبقى ماتش محترم جدًا. يعني وبما إن إحنا اتكلمنا عن الماتش الروعة الجميل اللي اتبسطنا بيه، وكنا قاعدين بنتفرج عليه، ما تنساش تعمل اللايك والشير والسبسكرايب وتقول لنا رأيك في التعليقات، شُفت الماتش إزاي، إيه اللي عجبك في الماتش، حاجات كتير، تتمنى مين يكسب وهكذا، وما تنساش دايمًا تتابعنا عشان تشوف كل جديد خاص بالكورة.
معاكم بوجو، إن شاء الله أشوفكم في فيديو جديد. السلام عليكم، تصبحوا على خير.